السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ حبيت اشارككم معايا طريقة الشاورما السوري. فيلا بينا بقى. هنا عندي نص كيلو صدور من الفراخ، وطبعا هبدأ اقطعها شرايح. هنقطعها شرايح رفيعة خالص زي ما انتم شايفين. والفراخ كنت غسلاها كويس جدا قبلها، ونقعاها بدقيق، ومقطعه لها طماطم، وحاطه لها ليمون، وفضلت سايباها منقوعه شويه، وبعدين غسلتها كويس ونشفتها عشان ما تبقاش منزله معايا ميه. قطعنا بقى كل كمية الفراخ اللي كانت موجودة معانا، قطعناها شرايح زي ما انتم شايفين. وطبعا انا متحمسة جدا وانا بعمل الشاورما السوري علشان توتا طلبتها مني. ويلا بينا نعمل تتبيلة الشاورما السوري: بابريكا، جنزبيل، زعتر، بهارات فراخ، توم باودر، ملح، فلفل اسمر، بصل باودر. تتبيلة الشاورما السوري: ربع كوباية زيت، صويا صوص، علبة زبادي. ويلا بقى بينا نضربها في الخلاط. كده خلاص كنا ضربت التتبيلة في الخلاط، وبصراحة كانت ريحتها حلوة قوي. ريحة البهارات بتاعتها كانت جميلة. وطبعا لو انتي مستعجلة عليها بيبقى ساعتين خلاص في التتبيله. لو انتي مش مستعجله عليها الافضل تسيبيها يعني قبلها بيوم في التلاجة. وطبعا كنت خلاص خلصت وهحطها بقى في التلاجة. لفيتها هنا بستريتش راب، وهحطها في التلاجة على ما اروح اعمل الطومية. يلا بقى بينا نعمل مقادير الطومية اللي الكل اصلا بيحبها وبقت غالية جدا بره. يلا نشوف المقادير بتاعتها: نص كوباية نشا، كوباية وربع مية، نص كوباية زيت، كوباية زبادي، معلقة خل، 3 فصوص توم، عصرة ليمونة. تعالوا بقى بينا نحط الحاجات اللي اتعمل على البارد. هنا بقى نص كوباية النشا مع كوباية وربع مية. انا طبعا حطيتهم على البارد وهقلبهم لحد ما خلاص يبقى القوام بتاعها اللي هي خلاص تمام. اتحط على النار. هنا حطيتها على النار وهفضل اقلب فيها لحد ما القوام بتاعها يبدأ يلف معايا. طبعا هقلب فيها شوية حلوين يعني. هنا بقى النشا وهي على النار بدأت، النشا والمية بدأت طبعا القوام بتاعها بدأ يلف اهوت معايا. فطبعا هنسيبها برضو على النار شوية لحد ما تلف، هي تبقى قوامها عاملة زي الكريمي كده. مسافة ما هتاخد اصلا الشكل اللي انتوا شايفينه ده هنبدأ اصلا خلاص هنرفعها من على النار وهنسيبها تبرد. ويلا بينا نكمل. هنا بقى خلاص كنا سيبنا النشا بردت، وحطينا بقى 3 فصوص توم، كوباية زبادي، نص معلقة ملح، نص كوب زيت، آه، معلقة خل كبيرة. وطبعا حطينا بقى النشا اللي خلاص كانت خلاص بردت معايا. وطبعا لو متاح بقى المايونيز بتخليها بصراحة في حتة تانية. المايونيز بيغير الطعم بتاع الطومية، بتبقى حلوة قوي. بس بصراحة هي ما كانتش متوفر معايا خالص المايونيز، فاكتفيت بالمقادير اللي عندي. وبصراحة كانت برضو طعمها حلو، وضربتها وحطيتها بقى لو قومت طبعا بقى. هنا الطومية شوفين شكلها عامل ازاي، بصراحة كانت جميلة قوي وكان قوامها كريمي، وخصوصا ان احنا عاملينها في البيت وبمقادير مضمونة، وطعمها اغنى من بتاعة بره بكتير. هنا بقى الشاورما كانت على النار وبدأت خلاص تستوى. شامين بقى الريحة، ريحتها حلوة قوي. هنا بقى خلاص كنت دخلت في مرحلة اللي هو انا مش قادرة في ساعة الفيديو بصراحة، وانا بلف بقى سندوتشات الشاورما. بصراحة الريحة كانت حلوة قوي، كنت عمالة اكتر قوي. طبعا انا باكلها من بره اصلا ما بلاقيش حرفيا فيها اي فراخ خالص، ففضلت اكتر كل شويه اكتر اكتر اكتر. بعدين السندوتش خلاص ما عادش قادر بقى بصراحه. فالمهم بقى لفيت الساندوتش. بس بصراحه كان غني قوي، كان حلو قوي، كنت مبسوطه بيه عشان احلى من بتاع بره بصراحه. وحاجه نظيفه وانت عاملاها في البيت اصلا وعارفه انت عاملاها ازاي. فبصراحه كان حلو قوي. كنت مسخنه الجريلا وكنت حطيت بقى الساندوتش، وهلف برده ساندوتش مع التاني. هنا بقى وصلنا للشكل النهائي للفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايكات كتير وشجعوني، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو.